يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج السائلين يا مفرج الكربات. طلبت حاجتي من الله، أنا فقير وأنت غني عظيم. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج السائلين يا مفرج الكربات. طلبت حاجتي من الله، أنا فقير وأنت غني عظيم. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج السائلين يا مفرج الكربات. طلبت حاجتي من الله، أنا فقير وأنت غني عظيم. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج السائلين يا مفرج الكربات. طلبت حاجتي من الله، أنا فقير وأنت غني عظيم. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج السائلين يا مفرج الكربات. طلبت حاجتي من الله، أنا فقير وأنت غني عظيم. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج السائلين يا مفرج الكربات. طلبت حاجتي من الله، أنا فقير وأنت غني عظيم. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج السائلين يا مفرج الكربات. طلبت حاجتي من الله، أنا فقير وأنت غني عظيم. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج السائلين يا مفرج الكربات. طلبت حاجتي من الله، أنا فقير وأنت غني عظيم. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج السائلين يا مفرج الكربات. طلبت حاجتي من الله، أنا فقير وأنت غني عظيم. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا
وحوائج السائلين يا مفرج الكربات. طلبت حاجتي من الله، أنا فقير وأنت غني عظيم.